سلام غالياتي، ان شاء الله كما تكونوا بخير وصحة جيده. اليوم جبت لكم صابلي تاع العيد بزاف بنين وشباب وكل شيء فيه ينتكل وتا حاجة فيه ما تنقص. Voilà لما نشوفوا البنات، هذا الفيديو فيه 3 دقائق ونص. شوفوا البنات، سرقه الوقت شيء نتحاسبوا عليه عند ربي. انا ماذا بيا كي تشوفي الوصفة تاعي تنوضي تخدميها، تبيعيها ولا ديريها لوليداتك، ولا ماشي ندير لك فيديو ما يستاهلش نص ساعة وانت غير تتفرجي فيا، تسمى هكا سرقت لك الوقت تاعك. انا هذا هو المنهج تاعي البنات، وكل واحد وكما يقول كل واحد وضميره. انا دايرة كيما هكا البنات. شوفوا البنات، هذا الصابلي بزاف بنين ويسخف، والوصفات اللي نعطيهم لكم البنات كاع ناجحين. عندنا زوج حبات بيض كاملين، عندنا نص كاس زيت، عندنا زوج مغارف كبار كاكاو، عندنا la vanille، عندنا قرصة تاع الملح، وعندنا وحده la levure chimique، وعندنا 250 غرام دهان ولا نص سطل دهان ولا زبده، كل واحد كيف يفهمها. غادي نرد على وحده. Voilà، غادي نشوفوا la vidéo راهي تمشى، وانا غادي نرد على وحده قالت لك زعما توري الصوالح. انا دي قناتي راهي عادة كاينه صغيرة ماشي تاع اشهار. كاين بزاف ناس انا نعرفهم البنات ويتبعوني ويتفرجوني، تعرف الفارينه ولا الدهان غير من القابسه تاعه، ما تعرفش الاسم ولا حاجة. راني نوري لهم هذا مكان البنات. اكيد البنات هنا درت شوية فرينه ومسحت مليح داك القوطي تاع الدهان. شوف البنات، هنا نسيت la levure chimique وكانت عجينه عادة طرية درتها normal، ما بغيتش نقرا هذا المقطع، خليتها لكم كيما راه. Voilà البنات، ونورقوها ونطبعوا بالمثلث عادي، يعني ماشي نقعد تاني كي تتفرجيني كي نورقها وتتفرجيني كي نحطها وتتفرجيني. درتها في plat. البنات اللي عندها بلاوات مقيين كيما تحط كيما هكا direct، واللي عندها plat تعرفها بلي ماشي مستخدمة قديم دير له papier cuisson. درت كريمة الزبده، درت لها الطوفيه البنات. كريمة الزبدة ندير كاس دهان، زوج كيسان شونتيي، ودرت وحده نسكافيه ومغرف سكر glacé وضربتهم مليح. وانا البنات راني نوريكم كيفاش ديروا bain-marie. ديروا طاوه تجي في وسطها طاوه اخرى ولا غرفيه، ونديروا من تحت الطابع يكون عالي وذوبوها. كي تذوبوها البنات ويبقى فيها كيما هكا حنا نقولوا شوية تاع شوكولاط مازال ما دابش، تقلعيها دوك هي automatiquement حنا نقولوا دوب هذاك الماء اللي تحتاني الحامي. شوفوا البنات، انا ندير الطرف تاع papier cuisson كيما هكا. شوفوا البنات، هذا اللي طيبت فيه راني نكلاصي فيه، toujours مع الاقتصاد والتوفير. نحطه هنا ونعاود نرفده ملهي باش من بعد كينا ما نقعدش كي غادي نفهمها لكم، كيما قلت باش بعد ما نقعدش نقي فيه من تحت، شغل نقي على كدايا. انا كي تكون عندي la commande partager معاكم. سمحوا لي نخدم انا الزواق خاطيني البنات، باش حنا نقولوا زعما كاينه تاني نعطيكم كوني ربي تخرجي من الفيديو تاعي غير بفكره، ماشي مش تخرجي بحاجة كبيرة. شوفوا البنات، انا هذا الصابلي كيما هكا نحسبه 7000 الحبة، وهذه هي كلاصيته وخططته وحطيته في les caissettes ودرته في الفينة. شوفوا البنات، انا عندي قاعدة ماشية بها، لكن حنا نقول la cliente طلبت 24 ولا 26 حبه، انا toujours نزيد هذوك الحبات اربعة من عندي. انا هذه قاعدة نتمشى بها، toujours نزيد ما اكثر. على نقولوا عندك 100 mille، كي تخدمي الحاجة ديري من فوق 100 mille، هكا تنجحي في حياتك وتنجحي في الميدان تاعك اكيد. Voilà البنات، بزاف بنين البنات هذا الصابلي، خلوه خبوه للعيد شباب. قلت لكم ما في حتى حاجة تنقص، وماذا بينا زعما كينا نديرو غير هادو les gâteaux اللي كيما يقول لك كلشي تاكليه.